السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. البنات اللي وصاوني على الفولارات راهم جاو، les châles، الماركات اللي هما ماشي ماركات راهم جاو، غنصورهم لكم. ولكن غادي نبدا دابا بهادو ديال القطن، فنين معنى كلمة فنين. كاين هاد الكحل خديتو انا، فيه الشال ديالو طويل، فيه ال bonnet كيتعقد من اللور، يعني بزاف. مثلا تقدروا تلبسوه غير هكا عادي، يبقى بحال ما هكا. تقدروا تلبسوه مثلا عاود هكذا، تزيروه مزيان كيف كندير انا هكذا. يعني بزاف بزاف ديال الطرق باش تلبسوه. انا كنفضل هذه اللبسه ديال البنيتات بزاف اللي كيلبسوا بحال هكا، صافي غير هكا كتبقاي مرتاحة، سواء كان الصهد كان هذا. هو الخامة ديالو قطن مصري طبعا، نتوما راكم عارفين، هادو كنجيب هادو من مصر. كاين هاد الاسود، كاين عندنا هاد البني ال marron، marron chocolat، marron chocolat. ماها كتصحح ليا، ماها صاحبتي ماشي بنت اختي. ها انتم ال bonnet ديالهم كيفاش داير، فيه لاستيك من هنا كيتشد هكا من اللور، فيه هاد الخويطات. صبر نحط هادي، غنوري لكم فوق من هذا. كديروا بحال هكا، بغيتو ديروا هكا القدام وعاد غديري الشال الاخر باش يغطي لك هنا، بغيتي ديري هكا. انا غالبا كنحزمو هكا اللور صافي، وكندير عليه الاخر من الفوق. الا كانوا شافوهم راه منى التاويل كتبيع فيهم في galerie بن عمر، يدخلوا باش يشوفوا الاسمنه باش كتبيع. اييه قالت لكم ماها bien sûr، راه منى التاويل كتبيع في galerie بن عمر، دخلوا شوفوا الاثمنه وشوفوا. منى التاويل تبارك الله ما شاء الله عليها في الفولار، لا يعلى عليها. تبارك الله، حتى هي كتجي من مصر. كتجي من مصر، كتجي من مصر، كتمشي لمصر حتى هي كتجي. والله يسخر لكل واحد. هادو ها تبارك الله الخامة ديالهم ممتازة ممتازة. واخا نبقى نشكر حتى هي الخامة ديال هاد ديال مصر لا يعلى عليها. الله راه حيت مجربه، هي اللي كتاخذ من عندي، هي الاولى كتجي كنقول لها اجي باش تصوري معايا، كتجي كتبقى لي فاطمة اختي عجبني هذا، فاطمة اختي عجبني هذا، هي اللي كتشري الفيترينا، انا الاولى هي الاولى كتشري. كاين هاد اللون هذا، هذا ال nude، المهم اللي زوين في هذا القطن ديال مصر رطاب غزال. كاين الابيض، كاين هذا الابيض هذا حتى هو اللون ديال السكر، هو ال off-white يعني سكري. يلا جات البضاعة اليوم، باش نصور لكم هنا بنات بزاف كيتسناو هذا الفيديو وكيتسناو هاد السلعة. كاين هاد البيج مفتوح كريمي هذا او لون كريمي، وكاين bleu marine. هادو هما الالوان اللي دخلوا دابا هاد الساعة، هادو هما الالوان اللي كاينين هاد الساعة. الكحل خديتو انا فيه 2 متر في الطول. اللي بغات شي حاجة تسكريني صيفط لي رقم التليفون، غنخليه لكم في اسفل الشاشة. هادو اللي كاينين بالنسبة للقطن. غادي ندوزو دابا هو في مصر كيسميوه ليكرا تركي، ولكن هو راه ماشي قطن. الثوب ديالو هو خيط و même temps داخل فيه البوليستر. ولكن واخا تتحطيه على الوجه ديالك راه ما تيتك ما والو، رطب وزوين. حاولي هذا غزال كيجي فن حتى هو في اللبسه، وما كتحتاجي لا فنيتات لا حتى شي حاجة. ديري مثلا هكا، جاية وقيته البرد غير مع bonnet، تشديه هكا، او كما قلنا كما كنت شاده الاخر. هيا معها. السلام عليكم. بالنسبة للالوان، هذا اللون اللي فيه وتبارك الله راه الطول ما نقولش لكم، شوفوا طوال وعراض تقريبا 2 ديال المتر. والعرض عندما كتشوفوا تقريبا العرض 70 سنتيم. الالوان اللي فيهم لحد الساعه. الالوان غتوريهم لكم معها. ما عندناش الوان بزاف، mais هادو هما الالوان اللي كانت اختارت فاطمه. اللون الثالث هذا الارضية ديالو noir. وفيه هاد الالوان هادو كيف ما كتشوفوا. هذا هو العرض ديالو، طول والعرض فيه طبعا 70 سنتيم. هذا هما الالوان اللي فيه. كنقرب لكم غير باش يبانوا لكم الالوان مزيان، على حسب التصوير ما كيعطيش اللون كما هو بصح. هاد المرة اللون هو اللون اللي كتشوفوه هو اللي كاين. البنات هذا راه ماشي قطن 100%، ماشي بحال الاولي اللي صورتي بهم، حيت انا مولفين مني اللي كاينه كنقولها ماشي قطن 100%. هذاك الاخر اللي صورت هذا قطن 100%، هذا قطن مخلط، ولكن زوين بالنسبة للبنات اللي ما عندهمش حساسية للمادة غير القطن. زوينين زوينين بزاف. وكاين هاد Victoria's Secret حتى هو بحالهم. هادو هما الالوان. هذا راه ماشي هو هذا، بالنسبة اللي بغى يسكريني ثلاثة الالوان الاولى اللي دوزنا، وهاد ثلاثة الالوان اللي بغى يدير screen ويصيفط. هادو ديال القطن اللي هما هادو، وهادو اللي وريتكم دابا، هادو كيديروا 75 درهم. التوصيل داخل كازا ب 15 درهم، التوصيل خارج كازا ب 25 درهم. داخل كازا 15 درهم، خارج كازا 25 درهم التوصيل، وثمنهم 75 درهم. دابا غادي ندير فيديو اخر باش نوريكم الشيله من الماركة.